عايز حاجه ب 100 جنيه كده، صباع ب 100. صباع ب 100. في ايه؟ انت بتولع له حشيش؟ ايه ده في ايه؟ شربتوا ايه؟ شربتوا ايه؟ بتولعوا والله. مساء الفل يا صاحبي. بقول لك ايه؟ عايز بس اخد منك حاجه كده ب 60، صباع ب 60 ولا حاجه. صباع ب 60؟ ما يبيعش حشيش. انا كنت عايز حاجه ب 100 جنيه كده، صباع ب 100 جنيه. صباع ب 100 جنيه. طب بيع يا شعوذه ب 100 جنيه. بقول لك كنت عايز حاجه ب 100 كده، صباع ب 100. صباع حشيش ب 100. صباح كنت بكلمك. صباع مخدرات وربنا ما ولعت. دي الارض في وسط الشارع. ربنا ما ولعت. امال ايه ده يا باشا؟ والله ولعت كده اهي. بس رقص. مين اللي شربك؟ والله العظيم هات الولاعه. انت اللي بايعها. مين اللي باع لك دي؟ تعالى بس هنا بقى كده. هو انا لسه جاي من الشغل. تعالى بس يعني لسه جاي من الشغل. اه بس ده دليل ايه؟ ده يتحرز ده. ما بيبيعش اصلا؟ طب بتبيع اكتر من 60؟ ما بيبيعش خالص. ما بتبيعش خالص؟ ليه ده كلهم قالوا لي ان انت بتبيع؟ انا؟ بالله زعلان منك. تبيع لي حته يا معلم امبارح اقسم بالله فيستك. جاي اشتري منك؟ يا معلم اقسم بالله افتحها في المكان ده. بتبيع لي كل يوم يا شعوذه. راح فين بس يا صاحبي؟ انا هتكلم معاك بس. انت كمان بتبيع فيستك؟ حته فيستك يا صاحبي. راح فين يا عم انت يا عم؟ رجع له فلوسه. طب هات حاجه ب 100 جنيه واحنا مرضيين. حاجه ب 100 جنيه واحنا هنرضى. يا عم انت مش تاجر حشيش. راجو يعني ولا؟ بنهرج هنا عايز فلوس. عايزين انا عايز ب 100 جنيه وهو عايز يرجع كده. بتهزروا يعني انا عايز ولا ده نظامكم ايه؟ انا عايز فلوس الحته دي. انا حياتك يعني. الحته دي يابا اللي فيستك. يابا الحته انا دي السجاير اصلا ما بشربهاش. انا اصلا خدت منك الحته دي يا اسطى. مش اصلي. سلام منك. انت مش اصلي. مش اصلي يا صاحبي. والله اقفلي كده دلوقتي ثانيه. مش انت شعوذه؟ لا مش شعوذه. هو قال لي كده، قال لي دي كلمه السر، قال لي انا هقول لك انت شعوذه تقول لي مش شعوذه. حته ب 50. اقسم بالله يا جدعان الراجل ده حتة دينار ب 50. مقدس. وحياة ربنا ما حصل. انت امبارح بايع لي والحته دي طلعت فيستك وما عملتش دماغ، ومن امبارح لغايه يعني- دلوقتي قاعد مطبق. يعني ما اشتريش؟ بتهزروا. انت كنت عايز تشتري؟ انت هجيب ب 100 جنيه احنا والله. نشوف لا. الشرطه بقى اللي تحل لا الموضوع لا ده. يا باشا. بلغ عن نفسك كمان. بس في بالراحه في ايه؟ تعرفوهم؟ حضرتك انت اللي مين؟ وريني السيجاره كده اللي في ايدك. بص دي اللي كان بيشربها له. يا باشا يا باشا عايز اسمع بس منك سؤال. انت عارف ده بودره؟ خلاص بودره بس حريق. سيبوني يا باشا انا ما كلمتوش اصلا. انا ماشي بس. بودره حريق. بودره حريق يا ولاد. يا عم انت انت مش هنسيبك. يا رب ايه بتعبطوا عليا ولا ايه؟ يا عم ايه ده؟ اشتغلنا انت ولا ايه؟ طب عايز كده يا عم انا سريرك استحمل. يلا ادخل. خلاص. بطاقتك وريني بطاقتك. وريني يا عم الاول يا عم انت مش شايف ده إيه بتاع عميد؟ بطاقتك يا بابا. ايه اللي حصل يا استاذ؟ بقى لنا الجوان ده ب 40 جنيه اديته 100. تعرفهم منين يعني؟ ولا اعرف. امال ايه باشا قصه اسمح بتقولوا لك يا باشا. يا حشيش؟ باشا والله العظيم عنده دولاب كبير جدا يا باشا وبيدي كل اصحابي كان ستروكس كمان. ايوه يا فندم والله والله بيبيع العظيم برشام. انا عايز اعرف باشا ده مين. بصراحه ده باشا ديلر يا انا باشا. هعترف ديلر المخدرات. انا لسه شاري منه وده الباقي يا فندم. امال ايه؟ الحمد لله انا يعني ايه بص قلت لك أنا اهو مش يا باشا مدمن مدمن متعافي، اقسم يعني هو بالله. بص طب انا مش مدمن. متعافي. يا احمد بيه بعد اذنك يا احمد بيه، بعد سعادتك عايز عربيه قدام جامع مصطفى محمود لو سمحت. طب خلي بالك عشان هما اتنين وهيشهدوا عليك. بيشهدوا عليا. انا يلا يا باشا اطلع على الاسم يا يا باشا. بقول لك الناس دي جايه بترمي بلاء عليا وبسلمهم تقول لي يشهدوا عليك. يعني ده اللي معاك حضرتك؟ تمويه رجل. اديني حته خد حته. يا بيه بعد اذنك كفايه ادمان بقى هتموت. بالراحه بس، ده اللي معاكي ولا دول اللي معاكي؟ ده اعتقد يعني باين قوي خلاص مين اللي كده؟ معايا. طب احنا هنروح القسم بقى ونشوف القصه دي هناك. يلا بينا على الاسم. باشا بعد اذنك تشوف لي البطاقه اللي هاتي سعادتك رقمها كده لو سمحت. بطاقتك اللي طب اعمل ايه طيب؟ ما هو الراجل لحد دلوقتي مش فاهم ده بيتعمل فيه مقلب، اعمل له ايه مش فاهم. حاسب خد بالك لو جالك يا شقي شقلبة بهدلة بس بجنتلة تشوفه في أي طريق. حبة قلبان وجنان مليان ضحك إنما قلبه غريب. حبة حركات ضرب تخلط ودخلت في بحر غريب. رخامة هنسيب جوا قلبكوا قلمان. رخامة هنشوفنا تخش في دوامة. رخامة هنسيب جوا قلبكوا قلمان. رخامة هتشوفنا تخش في دوامة. يلا صباح الرخام.